ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة عبد بروموكورس. ما تنسوش لايك وابوني إلى تجديد في هذا الشيء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان كي دايرين؟ والله إني أحبكم في الله. الموضوع ديال اليوم إخوان غنتكلموا على دواء تتواجد في كل بيت، وهو مطهر، وهو طارد للحشرات، وهو منظف الأقفاص، ومنظف الشرابات، وهو دواء هائل جدا وتنستغنوا عليه حنايا المربين. غنهضروا على الفاش الرئوي. الفاش الرئوي والعلاج ديالو. ضعف الفاش الرئوي فاش يكون عند الطائر تيكون عنده ضعف التنفس. ضعف التنفس وهو تيتسمى اللازم. بطبيعة الحال اخوان تيتسمى اللازم. تيكون الطائر قلة الحركة وتيكون في تيارات هوائية الطائر. والفاش الرئوي تيصيب الرئة ديال الطائر، والطائر ما تيكونش عنده واحد باش يسبيري الاكسجين، وتيقدر يضيع لينا هاد الطائر هذا. وحنا تنبغيو نتفاداو المواد الاصطناعيه وتمشيو للمواد الطبيعيه. بطبيعه الحال الاخوان نتكلموا على هاد الماده العجيبه وهي بيتادين الاخوان. بيتادين وهو مزيان الفاش الرئوي، ماده طبيعيه. وهاد البيتادين تتواجد في الصيدليات، جميع الصيدليات بثمن رخيص. وتنصح الاخوان كاملين يستعملوا مواد طبيعيه الاخوان باش ما تاثرش على الطائر. وهذا البيتادين هذا قاتل الحشرات. هذا البيتادين هذا وقاتل بطبيعه الحال، قاتل الفيروسات، يحارب البرد الفيروس بطبيعه الحال. هذا البيتادين مزيان للريش تاع الطائر. عندنا الطائر فيه شي جرحى في الجناح ديالو، تنشدو البخاخ وتنديرو ملعقه كبيره من بيتادين وترشو على الطائر. تيعطي لمعان للريش بطبيعه الحال. ونقدروا هذا البيتادين هذا نعطيوه في اناء من الماء، وتنديروا ملعقتين تاع الملح، وتنديروا الاخوان ملعقتين من خل التفاح، وتنديروا بيتادين ملعقتين من بيتادين، وتنعطيو الطائر يستحمم فيه، وتيكون الطائر بصحه جيده. ندوزو الموضوع ديالنا على اللازم وطريقه الاستعمال الاخوان. بالنسبه للبيتادين، الى عطينا بيتادين الاخوان، اصلا البيتادين تيقتل لنا البكتيريا النافعه الاخوان. هاد البيتادين تيقتل البكتيريا النافعه. الى عطينا بيتادين، طريقه الاستعمال تنعطيو خمسة نقط في الشرابيه، وديما تيكون ماء معدني طبيعي. ديما تنهضر على الدواء خاص يكون ماء معدني طبيعي الاخوان. 5 نقطات، 1 2 3 4 5 في الشرابيه، وتنديروا ماء طبيعي او ماء القله. تنتبعوا ليها الاخوان مده 5 ايام مع تغيير الماء كل 24 ساعه، كل 24 ساعه. ومن بعد الطائر فاش يولي بصحه جيده الاخوان تتبعوه البكتيريا النافعه. كنعطيو البكتيريا النافعه. اما نعطيو الشرابيه فيها 3 الحمصات، اما نعطيوه الماء تاع اللبن وراه تيرجع لنا البكتيريا النافعه. ونقدروا الاخوان نغسلوا به جميع الاقفاص. هاد البيتادين نقدروا نغسلوا به جميع الاقفاص ونرشوا على غرفه الطيور. رشوا على غرفه الطيور، راه تيقتل لنا الحشرات. هائل هاد البيتادين وتيعالج لنا اللازم وهو ضيق التنفس. واكتفي بهذا القدر. اخوكم عبد اللطيف يحبكم في الله، والى موضوع جديد ان شاء الله.
والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.